قعدت من النوم، غسلت وجهي، تريقت، لبست ملابسي، حضرت جنطتي، حطيت كتب بالجنطة ولبست جنطتي وجيت بالخط. طيب انت شنو تسوي هنا؟ ليش جيت المدرسة؟ يعني اتعلم الدروس، اتعلم كل شيء هنا، اتعلم الرسومات، اتعلم كل شيء. يعطونا ورقة او احنا عندنا ورقات مال رسم، نجيب الوان نكتب بيها الالوان، نرسم يعني. زين بعد شنو تعلمون؟ الاحرف شنو تعلمون؟ د ا ر ب اي ا و ا بس. زين. أحب معلمي، أحب معلمتي، أحب أصدقائي، أحب أبويا، أحب أمي، أحبهم كلهم.